بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن
شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبھی پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب الناس والمعراج والبراق والعلم نافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم. اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كف المرى مصباح الظلم. جميل الشيب شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى قيامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين. شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء
الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بڑی بلغ العلا بکماله کشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه آئے دکھ جدھر سے ادھر گئے آئے دکھ جدھر سے ادھر گئے میرے بگڑے کام سنور گئے میں نے جب زبان سے یہ کہا صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ مرے جب سجن ہے یہی دعا مرے جب سجن ہے یہی دعا ہو زبان پہ یا نبی مصطفیٰ ہو زبان پہ یا نبی مصطفیٰ اور میرے کفن پر ہو لکھا ہوا صلوا علیہ وآلہ بلغ العلا کشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا أبدا دائما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الہ العالمین جو کچھ میں نے پڑھا حاضر میں سے کسی نے پڑھا حاضر قوم کا ثواب اہل خانہ کی محبت اور حاضرین مجلس کی محبت سب کو اپنی بارگاہ میں شرف و قبولیت عطا فرما اس سب کا ثواب تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ پیش کرتے ہیں رب قبول آپ کے والدین کریمین صحابہ کرام صاحبات تمیز والد طاہرات راضی مرتبہ تابعین
आइम्मा मुज्तहिदीन व सूफिया किराम औलिया किराम तमाम सलासिल के बुजुर्गान हज़रत आदम आला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तमाम औलाद मोमिना सबकी रूहों को फर्दन फर्दन दर्जा व दर्जा इरसाल करते हैं। इसका सवाब कबूल फरमा। खुसूसन बिलखुसूस इला वदाल में सबका सवाब हमारे दोस्त, हमारे भाई, हमारे अजीज, हमारे